اهلا بيكم. انا ديما نحب ال marche وديما نعمل ال marche، اما عمري ما كنت régulière. مرة نعملها صباح، مرة العشيه، مرة كل يوم، ومرة ساعات نقعد مرة في الجمعة وما نخلطش. حسيلو كل نهار وقسم. ومن سبتمبر بدا فما challenge في الحومه، حسيلو الصباح ال marche كل يوم الصباح. بديت معاهم challenge هذاك سبتمبر، اكتوبر، نوفمبر، وتوا ديسمبر. اليوم صباح قمت، عندي زوز بيدريات نلبس فيهم في ال marche، حسيلو مرمدة vu que الدنيا مطر تصب وكل، الزوز مغسولين ومبلولين، donc مانيش باش نعمل marche. حسيلو au fond de moi، من داخل تقلقت. يا بنتي شبيك؟ normal، برا اعمل قهوة. لا لا، تقلقت. وقت اللي حاجة ديما تعملها وتولي عادة، تولي مرتاح كي تعمل العادة ذيك، بالليش تكون الحاجة ذيك محلاها ال discipline. حاسي وليت لبست سبيدري بنتي وجيت باش نعمل marche. حطوا العادات المزيانة الباهية وتولي جو راحة.